شوف واش كيبان، شوف السما كيفاش كتبان. خدمت هاد الخدمة هادي باش تشد لكم على المنظر. السلام عليكم الخوت، مرحبا فيك في هذا الفيديو. هذا جام بسبب الدراري اللي في ال groupe عندي في انستغرام، مجمع معاهم تا قالوا لي خرج شد لينا على الكسوف. صافي وقلت نمشي نشد لكم ان شاء الله عليه. هادشي الا شديته مع بان لي الوقيته ديال الغروب، déjà صورته بالتليفون، غنلوح لكم ان شاء الله الفيديو. المهم انا نهبط ان شاء الله ونمشي نشد لكم عليه الا بغيت تشد ليه، واخا ما عرفتش صراحة واش غيبان ليا بالكاميرا. شديته بالتليفون وسبحان الله الديكارات الفيزيون، الهلال بان على جوج مرات. المهم نمشي نشد لكم دابا بهاد الكاميرا هادي الانستا، ماشي الكاميرا ديال التليفون. نشوفوا الفيلم كيفاش داير. ما عرفتش دابا واش نمشي من l'autoroute، غنمشي من l'autoroute باش مع واحد ال partie كتوصل ليها كتطلع الفوق. كتولي تبان الشمس. هذه هي ديك الخرجه ديال الزلفه، هي هذه اللي درت دابا. الخوت ما كرهتش بالرجوله ال partage ضروري. الله يحفظك، تحية للعشرات، الله يعزك. واش الله داوي على abonné ويقول لكم دير abonné. هذا جمع معاه، شد مع ستون. الله يحفظك لي، الله يعزك، يتوب عليك. ضروري غتبان. طاقيني في انستغرام، طاقيني في انستغرام. وولف رايدر، اكتب في انستغرام نطلع. لا مازال مازال صافي. انا سلام جوج. ها هو يصيفط ليا ونطاقي ان شاء الله. ما عرفتش دابا واش يبان لكم شي حاجة، ولكن المهم ها انتم المنظر. كيبانش مزيان من هنا، donc l'autoroute هي اللي فيها. وعلى زحام وعلى زحام وعلى زحام. دابا غيسد علينا. كيبانش المنظر من هنا. خوت نفوتو بعدا هاد الزحام. مازال وقيلا الشمس هبطات دابا. الله يبان. بقاو عليا الدار، لا ما تصورش ما تصورش ما تصورش. في الاخر شديت عليه بالتليفون بحال ما كاين والو، ولكن بعينيك بزاف صعيب، صعيب تشدو زعما تشوف فيه بعينيك. واحد كتحس بواحد الضوء كيعمي. شوف واش كيبان الغروب هذا، ماشي الكسوف الغروب. الله الله نزيد للقدام ان شاء الله تبان لنا الشمس لا بغات. ان شاء الله الخوت غنصدمكم ان شاء الله بواحد ال reel، يقدر يكون احسن reel ان شاء الله غادي نصوب. المهم كنتمناو. خوت الله الا كنتعذب في الفيديوهات والتفاعل طيح، ما حد داك الخدمة، ما حد داك المونتاج، ما حد داك باش ندير لكم شي حاجة نقية. والو محال واش غادي تشد شي حاجة. حتى لما شديتوش من هنا نحاول نهبط جهة البحر ولا شي لعيبة، واخا لا أظن ذلك. واحد الزاروسيط الخوت، زاروسيط مكملة قرايتها فيها البو. والو ما كيبانش. هبط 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 لتحت. بانت لي واحد القيطة تم، ها هو مزكنا. هبط هبط هبط. كاين شي بلاصة الصراحة اللي غادي تشد ليا دابا ال vue مزيان. Dommage. والله الا خارج على قبلكم وحق رب، قلت نشدو لكم بالكاميرا هادي نشوفو كيفاش غادي يبان. ساعة والو. المهم درنا محاولة، غير هو بالرجولة المنظر ناضي في الكسوف. شوف السما كيفاش كتبان. والله الا كيف كنشوفها كيف كتشوفوها نتوما، نطلع ال visière وكنشوف. واخا ما عنديش ديك كاميرا IMAX، ولكن اللهم بارك. المهم جولة خفيفة. حنا الخوت ما كنديرو لا تفاهة لا والو. والله الا التفاهة في ال social media راه ما يمكنش. داكشي دغيا الفيديوهات كيطلعوا، والله الا دغيا فيديو تكون كدير شي حاجة نقية كدا تكرفص العذاب. Surtout جايين بزاف ديال الحوايج زوينين. المهم اللي داخلين الانستغرام عارفين شي حوايج وشايفين شي حوايج ما عارفهم حتى شي واحد، حتى من عشراني ما عارفينهمش. واللي في انستغرام عارفين، تدخلوا عند الانستغرام، واللي في انستغرام يدير abonner في يوتيوب. ما كاين لا شمس لا والو الخوت. كاينه واحد البلاصة صراحة صافي راكم عرفتوها دابا، نتوما راه وليتو عارفين منين كندوز. كتشد على المنظر، على الله على الله ندوزو عليها ويبان. بصح الخوت ديك الهضرة ديال اللي بغى يتصاحب يجي لهاد المول هذا ديال اريا. المهم ما كنضحكوا ديك الهضرة ديال الفيسبوك. وش صراحة كنجي كندوز من هنا كيبان لي بنادم كيجي مقاد مهلا بالحالة ولا العيبات، تقول باغي يتزوج من هنا. سيرو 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 سيرو. دابا راه دايزه، هو ما كنحملش نبقى ديك اللقطة ديال بنادم يبدا يشوف فيك، تبان كي شي لا لا. الجو زين، والله الا الجو زين. كنت مريح جالس كنقاد شي لعيبات. ان شاء الله ملي ال compte غيطلع وشحال من حاجه، هادشي الا طلع، ما طلعش غيبقى فيا الحال صراحه. علاش؟ عندي واحد design ديال شي لعيبات، راه الاخر، راه الاخر، راه ما كاينش اللي ما غاديش يعجبو، surtout لا دراري لا بنات. ولكن خاص تطلع باش حتى الا كان شي sponsor ولا شي لعيبة مثلا لا يقادوا ليا مثلا داكشي اللي بغيت، يقادوه ليا باحسن qualité. ما علينا. في كاع الاحوال غنصوب وغادي تفهموني ان شاء الله، غادي تشوفوا ان شاء الله داكشي مع في انستغرام ان شاء الله. normalement هنا في هاد الطواله هادي كيبان فيها البحر وكتبان الشمس، يعني الا بانت دابا، الا بان البحر دابا وبانت الشمس راه يبان لكم الكسوف. ناري هادي راه ماشي dos d'âne، هادي صدرك كيتساس. محال واش كاينه شي حاجة؟ لا صافي مشات الشمس. ما كتبش هادشي اللي كاين، الله ما كتب ليكم تشوفوه بكاميرا. الشمس غابات سبحان الله. مع صورتها بالتليفون قلت غنهبط في البلاصة وداكشي اللي داد الساعات غير نزلات. ما عندكم زهر. غنوقف لكم واحد الوقفة خفيفة، نخلي الموطور هنا تشوفوا غير السندباد ها هو فين هو. شوفوا سبحان الله الجو كيفاش داير. هذه هي مارسيا. نقلب الكاميرا نشد عليا ندوي معاكم شوية ونمشي. والله الا خدمت هاد الخدمة هادي باش تشد لكم على المنظر ما كتابش. المهم الخوت بالنسبة المهم خاص ضروري ال partage، خاص وقيلا نطلق ال ads باش الفيديوهات ديالي يكونوا كيطلعوا دغيا. كنظن كنقول ان شاء الله مع الوقت انا غنولي ندير ال ads باش تطلع la chaîne، وفي نفس الوقت حتى نتوما عاونوني بال partage باش نقلح لكم فيديوهات. ما يمكنش، ضروري خاص ال motivation. واحد الفيديو داك الاخر ديال les questions، شحال من سؤال سكرينيت وخاصك تعاوتاني تحطو في PC وتقطع ودير نهار ديال المونتاج. ويلا 1900، يلا غيكون وصل 2000 في. المهم خوت نتشوفوا ان شاء الله في فيديو جديد، وتهلاو ليا في ريوسكم.